حبيباتي الغاليات، اليوم بربي ان شاء الله رانا رايحين لل marché تاع الجرف والتقديم اليوم راح يبدا في la voiture، راح نبداو في الطوموبيل، نديكم معايا للجرف. انا رايحة نشوف كاش حويجات للولاد. عندي وليدي ربي يبارك فيه l'âge de 14 يبداو ينقصوا الحوايج، ما نلقالوش لا تاع الكبار لا تاع الصغار، ça veut dire لازم نحوس bien باش نلقالو واش راني حابة. وعلى بالكم بلي الدراري هاد l'âge يقعدوا يكبروا وانتي تشري في الحوايج وهي رايحة. انا نروح المهم رايحة vers الجرف ونشوف، وانتم راكم معايا ان شاء الله نلقى واش راني حابة، و même temps انتم راكم تتنزهوا معايا، تاخذوا كفكرة اللي حبت تشري ولا تتنزه معايا، y a pas de problème. De toute façon نتلاقاو في ال marché تاع الجرف. خواتاتي، بعد ما درنا دويره في الجرف، شفت انايا à peu près ما عجبونيش واش رحت نشري. شريت غير les pyjamas للدراري وشريت quelques trucs هكذا. دوك نلحق للدار نوريهم لكم، وهانتوما معايا حبيباتي. اليوم راح نوري لكم واش شريت من الجرف، نوري لكم les pyjamas تاع ولادي. هذه هي البيجاما اللي شوفوا 13 14، يعني تلبس. دوك نفتحها معاكم. ها هي ال coton تاعها شباب، هايليك القماش تاعها خشين تاع شتيوه، هايليك هذه هي. وهذا البونطالون تاعها تاع ال para، هاوليك شوفوا الفوقه فيه لاستيك وفيه هاد التحتانيه، هاد les côtes التحتانيه اللي ما يتشركش فيها السروال كما كنتو تشوفوا، وعريض يكون فيه à l'aise. بيجاما تاع الدار تكون مريحه كما كنتو تشوفوا. هذه هي البيجاما اللي شريتها لوليدي، اللي قلت لكم ما نلقالوش الحوايج parce que كيكون 14 15 هادو ما l'âge يكون شغل ناقصين، surtout les sous-vêtements والبيجامات. هذه الاولى، وهذه البيجاما تاع ريماس، هذه كما كنتو تشوفوا ها هي كما قالت هي تاع كبيشو، شريت لها بيجاما تاع كبيشو ها هو. même tissu تاعها مليح، وهي large عريضة، لاستيك تاعها bien هاي ليك كما كنتو تشوفوا. هذه هي، هاي ليك البيجاما هذه هي. وهنايا شريت شوية معنات كي رحت عند مول الماعن. هذه كي تحطوا تاع فوق الفرنو تاع الفخار، زعما نقولوا طاجين تاع الفخار ولا كاش مرميطه تاع الفخار، نديروا هذه باش النار ما تلهبناش فوق، توصلش للفخار تمتم ويتشقق، لازم تنقصوا له النار. ça veut dire بهذه ما تخافوش، نحطوا هذه ومن بعد نحطوا المرميطه تاع النار فوقها. هذه شي تاع 20,000، ماشي غالية، شغل الالومنيوم بصح ت protéger هذاك الفخار اللي يكون قريب للنار. هذه هي شريتها 20,000. هاي ديك ال sachet ديالها، ماشي غير الفخار، ما تحطي عليها ال presse تاع قهوة ولا، المهم هي عملية جدا. هاي ليك وشريت trois séries la table تاع الكوزينة. هاي ليك شفت هاد الموديل 35,000 المتر، 35,000، خشين مليح. راكو تعرفوا trois séries في الطابله تاع الكوزينة ما يشدش مع الدراري. هاي ليك هذا. وشريت هاد العفسة هكا تحطي عليها السخون، هي همبرجر. هاي ليك. وشريت هادوما تاع les sanitaires. انا عندي الباب تاع salle de bain والباب تاع الطواليت حاشاكم، كيف كيف دايرين بالالومنيوم، وكي يجيني ضيف يفتح تاع salle de bain ولا هكا كتبت تواليت و salle de bain، و même temps ما تتقبيش الباب، ترحي لها برك هادوما تاع البلاستيك وتلصقيها منها يعطوك بها للدار، و même temps بين toilette و salle de bain. هاهم شريتهم 20,000 الوحدة، هادو 20,000 20,000، وهادي تالت 20,000. وهادي اللي كنت نحوس عليها، هادي تاع المواس. هادي تحطي فيها المواس لهنايا باش كي تحطي الموس تاعك ما يحفاش، و même temps ما يفسدلكش الموس تاعك، يقعد على حاله. ما تخافوش المواس تاعكم كي تحطوهم لهنا ما يتجرحوا الدراري، ما تحطي هذه spécial تاع المواس باش ما يحفاوش. دوك نوريها لكم من الداخل. هادو السلوكه تاعها هامليك، شوفوا. هنا يجوا المواس لداخل باش يقعدوا لك ماضيين وما تخافيش منهم على الدراري. هذه spécial غير المواس وما يحفاولكش، يقعد الموس على حاله. هاي ليك تحطيها فوق ال potager ولا في ال élément تاعك تخبي فيها المواس، حاجة pratique شابه. شيتها 140,000، هذه 140,000. وزيد شريت ثاني، شريت هذه تانيك تاع présentation اللي يحطوا فيها les sandwichs ولا معاكم. هذه فيها l'ardoise لداخل هكذا، ولا ما تحطي فيها هذوك les ramequins blancs هكذايا، تحطي فيها الزواتن الزيتونات ولا la mayonnaise مع الهريسه، ولا تحطي فيها ساندويتش ب la salade، يعني عندها عده استعمالات. هذه شيتها 50,000 هكذا. وش تاني؟ وهادو ما les sous-vêtements، هادو les boxers شريتهم لها 15,000، هادو في زوج 30,000 لبنتي هكذا. شغل خشان، علاه شريتهم؟ جاوني شغل خشان يدفيو، على بالكم في الشتا الدراري راحوا يقراو الصباح بكري وما لازم لهم حاجة اللي تكون خشينه من الفوق للتحت ويا ربي لا يدفاو. شريت هادوما تاع les épices ولا تاع la mayonnaise، ولا انا باش ندير بيهم التقديم. شريتهم 5000 الوحدة. روح جيب لي مصاب تاعي، جيب لي باش نفتحوهم شوية نشوفو. هكذا هامليك هادو 5000 الوحدة ويدخلوا normalement même لل four. وهنا حبيباتي نقول لكم وصلنا لنهاية الفيديو، وستناونا في الجزء الثاني اللي حنكملوا معكم محلات الجرف. وما تنساوناش ب les j'aime و les commentaires، ونتلاقاو في فيديو الجاي. باي باي.